يا علوش يا مظلوم ويا أسد، قد عشت دهرا شامخا شائخا شابعا شاكرا، واثق الخطوة تمشي تجري وتنكز، تتبرتع وتتفرتح تتبختر تهرول وتهرول، لا تلوي على أحد من الزملاء العلاليش ولا الإبل، صادحا مترنما ومبعبعا مرددا ومؤكدا، أنا الملك المقدام في طلعتي في أمتي، علوش عيد وأفتخر، علوش عيد وأفتخر، العيد شعيرة وأنا وين حطكت بق الورد، وأنا الورد حين يفتح ويعطر ويمتع، ومضى الزمان في يوم عيدك يا مقدام ويا بطل، والأنام شهودا قياما وقعودا، وقد أعدوا العدة وشمروا على ساعد الجد واندفعوا وتدافعوا وتسارعوا وتسابقوا وتنافسوا وتهارجوا وتمارجوا، كتفوك بركوك وأضجعوك، وبمدية الحديد ذبحوك سلخوك جردوك، قطعوك وريشوك بغير هوادة قسموك بين قر ثلاجة وحر كانون، على الغاز تبخوك وفي الفور أسفكسوك، على الحبال شمسوك وشيحوك وقددوك بعد أن ملحوك وفوحوك، الدوارة الدوارة تتبربص والهبرة تهتز ترتجف، وما بكت عليك عيون جاحظة ولا عيون جائعة. الصحون جاهزة والفراشيت متوثبة والسكاكين حادة وجادة من الانتظار فادة، وجاءت لحظة السفر ودقت ساعة اليسر وحانت مرهة البشر، واندفع الناس الكبير والصغير وحتى اللي يبرد على الحصير، ما اهتم أحد بأحد وما التفت أحد لأحد، الخشوع جميعه والتركيز عميقه والانغماس دقه ودقيقه، امتلأت البطون في ومية وزاد الوزن في لحظة، ثم أسدل الشعار ثم أسدل الستار على الشعيرة وعلى الأضحية، الأبواب موصدة والنوافذ مغلقة والبيوت هادئة، وليس ببعيد عن الجشع والطمع واللهفة واللذة يتيم يائس ومسكين بائس وقليل آيس وزوالي فالس وأرملة منكوسة وعاتلة موكوسة ومريضة مركوسة.